السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتوا شايفين احنا النهاردة كده معنا وصفة جميلة جدا، وصدقوني هتجربوها وتعتمدوها على طول. هتنفعكم جدا وهتفيدكم جدا. في كتير مننا من ستات البيوت يعني بيكون عندها طيور فوق السطح وكده، فبتشتكي ان بيجي فصل الشتاء اغلبية الطيور بتاعتها بتموت، ده اذا ما كانش كلهم يعني. فانا جايبه لكم الوصفه دي حل جميل جدا وهينفعكم لعلاج الطيور من نزلات البرد والفيروسات اللي بتجيها وكل الامراض اللي بتجيها في فصل الشتاء عامه او السنه كلها. صدقوني والله هتنفعكم جدا وهتفيدكم جدا. الوصفه بتاعتي عباره عن ثوم وليمون وبصل وخل. جربوها وهتعتمدوها على طول لطيوركم. صدقيني هتلاقي فرق كبير. الطيور بتاعتك مش هتلاقيها تتعب خالص او تعيا منك، مش هتموت منك باذن الله طبعا. فتعملي لها الخلطه دي وصدقيني هتعجبك جدا، وهنشوف معنا هنعملها دلوقتي ازاي. انا هنا اجيب الخلاط بتاعي، هنزل فيه بكوبايه ميه ونص كوبايه الخل وبالثوم زي ما وريتهولكم، وبالليمونه انا قطعتها طبعا مكعبات صغيره عشان تسهل عليا يعني عمليه الخلط وكده في الخلاط. وادي البصله كانت معانا قطعتها مكعبات اهو، وهضرب المكونات بتاعتي كلها في الخلاط. اهو زي ما شايفين كده معايا يا جماعه، انا خلاص ضربت المكونات بتاعتي كلها اهي زي ما انتوا شايفين كده. صدقوني ده مضاد حيوي قوي جدا، هينفعك في الطيور بتاعتك كلها سواء بط ولا فراخ ولا حمام. حطيها اعمليها للطيور بتاعتك مرتين في الاسبوع او اقل حاجه يعني مره في الاسبوع كل اسبوع، وصدقيني والله هتفرق معاكي جدا. الطيور بتاعتك هتلاقيها دايما نشيطه كده، دايما كويسه، حجمها بيزيد معاكي، بتكبر، تلاقيها كويسه ما فيهاش اي امراض ولا اي حاجه، وبتاكل كويس وشهيتها مفتوحه للاكل. ومش هتلاقي طبعا الامراض اللي بتيجي دي فصل الشتاء، اللي تلاقيها نايمه رجليها ما بتقدرش تمشي، اللي بتلاقيها عندها زي راسها بتلف كده، الدوار اللي بيجي ده للبط وكده، كل ده هتبقى في غنى عنه بعد ما تجربوا الوصفه دي. جربيها وان شاء الله مش من فوق كده تفل ومن تحت هتلاقيها سواي. التفل ده ما ترموهوش خساره، حطيه في الاكل بتاع الفراخ بتاعتك او الاكل بتاع البط او الطيور بتاعتك. والميه حطي لهم السائل ده، حطي لهم في الميه بتاعت الطيور يشرب منها اليوم كله. ويا ريت طبعا تكوني معطشاهم من بالليل، يصحوا الصبح تعملي لهم الخلطه دي تحطيها لهم. طبعا هيبقوا عطشانين، هيشربوا كميه ميه كبيره منها فهتفيدهم جدا وبسرعه. ان شاء الله الوصفه بتاعتنا النهارده تعجبكم. وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.